السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما أجريت قرعة الكونفدرالية ونادي الزمالك وقع في المجموعة الثانية مع كل من سجرادا اسبرانزا الأنجولي وكمان أبو سليم الليبي وكمان سوار الغيني، ترددت نغمة منذ ساعات: واوعوا تنخدعوا في هذا الكلام، واوعى لعيبة نادي الزمالك تنخدع في هذا الكلام. بيقول لك المجموعة سهلة، نادي الزمالك يصعد أول مستريح، نادي الزمالك معهوش منافسين. لا، ما ينيموناش، ما يثبتوناش، العبوا المباريات كلها كأنها مباريات نهائية. وعايز أقول لكم حاجة غايبة عنا بقالها سنين: تملي في دور المجموعات سواء في الكونفدرالية سواء في دوري أبطال أفريقيا، أول مباراة لنادي الزمالك نادي الزمالك ما بيكسبهاش، وعلى الرغم إنها بتكون على استاد القاهرة على أرضنا وسط جمهورنا. فيا ريت، يا ريت نزيل أي توتر وأي الحسابات اللي هي بتبقى متعقدة بالآلة الحاسبة وهنصعد إزاي. يا ريت نكسب من أول مباراة وإن شاء الله نكون متصدرين المجموعة، لكن لازم ناخد المجموعة كلها على محمل الجد. كمان عايز أقول لكم إن بدأنا خلاص، بدأوا يستضيفوا في التليفونات على القنوات المصرية المدربين بتوع الأخصام بتوعنا أو المنافسين بتوعنا. كابتن شكري التونسي اللي هو مدرب ابو سليم الليبي واستضافوه على التليفون واتكلم وقال على الزمالك كبير والزمالك يمرض ولا يموت، والزمالك مش في احسن حالاته ومتعادل 2 في الدوري وكان مع ارتا سولار خسران وبدا يكسب. لكن قال ان انا هقدر بخلال لعبتي ان احنا نثبت نفسنا ونعمل مباراه كويسه جدا امام نادي الزمالك عشان لعبتنا تظهر نفسها ونوري للناس ان احنا فريق كويس. ده المدير الفني لفريق ابو سليم الليبي. بيبداوا يشتغلوا على حكايه انهم يتصلوا بالمديرين الفنيين بتوع الفرق المنافسه. اهلا بكم في قناه الكوره مع اسلام، اهلا بكل جمهورنا العزيز. يا رب كلكم تكونوا في احسن صحه وفي احسن حال. النهارده كالمعتاد هنتكلم عن اخبار الزمالك وكل مدار داخل نادي الزمالك. لايكاتكم يا زملكاويه مهمه جدا عشان خاطر الفيديو يوصل لاكبر عدد ممكن من جمهور نادي الزمالك العظيم، فضلا وليس امرا. دوس لايك، نبدا اخبارنا النهارده وانصرنا يا الله. وخلاص خلال ساعات باذن الله تعالى النهارده الساعه 7 مساء بتوقيت القاهره نادي الزمالك هيواجه نادي البنك الاهلي في الدوري العام. مباراه صعبه، مباراه مش سهله، لكن ان شاء الله الزمالك قادر باذن الله انه يقدر يحقق الثلاث نقاط. فريق تقيل، يمكن ما كسبش في الاول او ولا مباراه لسه من اول مباراتين زينا، لكن فريق جامد لازما نعمل له كل حساب. مبدئيا كده حكم المباراة هيبقى الحكم محمد معروف، وعلى الفار هيكون متواجد محمود عاشور. عايز اقول لك ان محمد معروف حكم لنا مباراتين بس السنة اللي فاتت، واحدة في الدوري وواحدة في الكاس، واحدة مع سيراميكا كسبناها 2-0 وواحدة مع المقاولون العرب كسبناهم 6-1. كل التوفيق وكل الدعم للاعبي نادي الزمالك. وتعالوا ندخل ونشوف. أوسوريو بيوجه رسالة خاصة لجمهور نادي الزمالك. قال لك عارف ان جمهور نادي الزمالك احسن جمهور في مصر ويكاد يكون احسن جمهور في افريقيا، وان الدعم اللي انا بشوفه من الجمهور دعم جامد جدا، لكنه بيطلب طلب مهم من الجمهور. بيقول: حقكم تنتقدوني وتختلفوا على التشكيل ويمكن تزعلوا من التكتيك، لكن ما تنتقدونيش الا بعد المباراه. اثناء سير المباراه لا. اولا عشان ما ياثرش على اللاعبين، ثانيا عشان لما تشوفوا نتيجه الماتش عملت ايه. ده كانت رساله اوسوريو، ورساله مهمه فعلا. ما انت بتلعب ومغلوب 1-0، فلو هاجمت اللعيبه اللي هيحصل انهم مش هيركزوا بزياده وهنتغلب اكتر. لكن زي ما الجمهور عمل في مباراه ارتا سولار وكنا مغلوبين والجمهور فضل يدعم لحد ما قدرنا نكسب ونجيب 4 اهداف. طيب، رساله من محترف نادي الزمالك السابق المغربي احمد بالحاج، رساله مؤثره جدا جدا فوق ما تتخيلوا. قال: انا بقول لجمهور الزمالك انتوا احسن جمهور في مصر، وبيقول ان هو بيحبهم، وكمان بيقول: نفسي ارجع نادي الزمالك تاني. زعلان اني مشيت من غير ما اعمل اسم داخل نادي الزمالك زي بن شرقي واكتر منه كمان. دي كانت رساله احمد بالحاج اللي زعلان ان هو مشي من نادي الزمالك، وقال انها وجهه نظر فنيه وجهه مدير فني، لكنه مش حابب يتكلم في الكلام ده، وبيقول: انا ما بتكلمش مع المدربين عشان العب، انا بتمرن وبجتهد وبسيب حكايه المشاركه للمدير الفني. ده كان كلام احمد بالحج اللي على فكره تالق امس واحرز هدفين لنادي الجونه، وقدروا يتعادلوا 2-2 مع الاتحاد السكندري. طيب، ايه تاني معانا في الاخبار؟ ومبدئيا كده، برغم ما ان
محمد صبحي هينضم للمنتخب، لكن عواد ان شاء الله حارس مرمى نادي الزمالك امام البنك الاهلي بمشيئه الله تعالى. طيب تعالوا سريعا كده ندخل نبص بصه كده على قائمه البنك الاهلي، ويا ترى مين اللي داخل في قائمه البنك الاهلي. اظن كل كتيبه البنك الاهلي متواجده، من اول حراسه المرمى محمد ابو جبل واحمد صبحي، من اول خط الدفاع اسحاق ويعقوب وايمن اشرف وامير مدحت وسعيد وسمبوري، وكمان ما تنساش متواجد معاهم برضو اسم في الدفاع، اسم معروف اسمه معاذ الحناوي، وفي محمد بسيوني. خط الوسط محمد فتحي واحمد الندري وسيرجي اكا ومحمود سيد واحمد مقبولي واحمد سعيد وعبد اللطيف جريندو وابراهيم حسن واحمد ياسر. وفي الهجوم كل من كريم بامبو ومحمود قعود واسامه فيصل، ابراهيم حسن ومحمود سيد واسامي كتيره واحمد الندري. بسم الله ما شاء الله، قائمه جامده جدا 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 في البنك الاهلي، لكن ان شاء الله قادرين باذن الله على الفوز. ربنا يسهل لنا. معاهم مدرب قدير اسمه بابا فاسيليو، لكن ان شاء الله رجاله الزمالك قدها وقدود. طيب ايه تاني معانا في الاخبار؟ وبمناسبه سريعه كده عايزين نتكلم فيها، ان المفروض اوجومايو يجي غدا باذن الله تعالى. ننتظر مجيء اوجومايو اللي هو محترف نادي الزمالك لكره السله، ان شاء الله يكون متواجد. طيب للي مش متابع معانا واللي ما سمعش الحلقه اللي فاتت عندنا في قناه الزمالك في قلبي، هنقول سريعا كده قائمه نادي الزمالك. في حراسه المرمى محمد عواد ومحمد صبحي، قدامه كل من حسام عبد المجيد ومحمد عبد الغني ومصطفى الزناري وكمان محمود علاء، ومتواجد حمزه المسلوسي، ومتواجد كمان عمر جابر واحمد ابو الفتوح، وكمان متواجد حاتم سكر. قدامه كل من نبيل عماد دونجا واشرف رؤى وعمرو السيسي وسيد نمار والاباتشي شيكابالا وابراهيم نضاي واحمد زيزو ومصطفى شلبي. وفي الهجوم ناصر منسي وسيف الدين الجزيري. دي قائمه نادي الزمالك بعد استبعاد كل من عبد الله جمعه لاسباب فنيه، واستبعاد يوسف اوباما للاصابه، واستبعاد محمد طارق كمان، واستبعاد سامسون اكنولا، كل دول لاسباب فنيه، والونش بسبب الاصابه، ومحمد عبد الشافي برضه لاسباب فنيه. لكن محمد عبد الشافي والله بزعل لما بيخرج بره القائمه. تعالوا ندخل على التشكيل المتوقع عشان نقول سلام عليكم بالسلام. في حراسه المرمى ان شاء الله يبقى محمد عواد متواجد في خط الظهر كل من محمود علاء وحسام عبد المجيد وحمزه المسلوسي واحمد فتوح. وفي وسط الملعب نبيل عماد دونجا وعمر جابر. وفي الامام وفي الهجوم هيبقى متواجد كل من احمد زيزو والاباتشي شيكابالا ومصطفى الشلبي وسيف الدين الجزيري. ده تشكيل بنسبه 50%، عشان مع اسوريو مفيش توقعات لاي تشكيلات، مفيش اي حاجه نقدر نقول مين اللي هيلعب مين اللي مش هيلعب. فجاه بتلاقي اسوريو عامل خطه غير المعتاد، وخاصه في وسط الملعب. يعني انا بتكلم على نبيل عماد دونجا وعمر جابر، ممكن تلاقي نبيل عماد دونجا والسيسي او اشرف رؤى، ممكن تلاقي نبيل عماد دونجا بس والخمسه اللي قدامه كلهم مهاجمين، اللي هم مثلا زي شيكابالا، زي مصطفى شلبي، زي ابراهيم نضاي، زي سيف الدين الجزيري. بيلعب بالناس دي. هنشوف هو بيفكر ازاي، هيعمل ايه. اهم حاجه يكون ذاكر المباراه كويس عشان ربنا يكرمنا، امين يا رب العالمين. مباراه ليست سهله، لكن كلنا ثقه في نادي الزمالك، وعشان خاطر نقول للناس ان احنا قادرين، وان احنا فزنا على نادي ارتا سولار. ده كان مش عشان خاطر ان ارتا سولار ضعيف، لا، عشان خاطر احنا بدانا نفوق وبدانا نرجع. ربنا يوفقنا، امين يا رب العالمين. اولى مبارياتنا في دوري في كاس الكونفدراليه ان شاء الله هيبقى يوم 26/11 باذن الله تعالى في القاهره امام فريق سجراده. تاني مباراه مش امام فريق ابو سليم الليبي. تاني مباراه هيبقى مع سوار الغاني باذن الله يوم 3/12، والمباراه اللي بعدها هتبقى مع سجراده يوم 10 باذن الله 10/12. رابع مباراه هتبقى مع برضه سجراده يوم 20 بمشيئه الله تعالى. وبعد كده هنتوقف شويه عشان خاطر كاس الامم الافريقيه، وبعد كده هنلعب باذن الله تعالى في شهر فبراير اخر مباراتين لنادي الزمالك في فبراير. وفي مارس عشان الزمالك حب في قلبنا هندعم نادي الزمالك، مش هنتخلى ابدا عن نادي الزمالك، ودائما وابدا في ظهر نادي الزمالك الى ان ينتهي بنا العمر. اترككم في رعايه الله وامنه وحفظه، ولكم مني خالص حبي وتقديري واحترامي، وان شاء الله قدم افضل عشان الزمالك حب في قلبنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.